نحن بمخيم الوفاء بلدة عرسال. أنا شاويش المخيم فيصل المصري. نحن استحق علينا أجور الأرض هلأ بالشهر الأول إذا الله راد، وعندنا مبلغ هائل. يعني بالنسبة للأجور الأرض عندنا 11,000 دولار بالسنة لموضوع الأرض. كان عندنا جمعيات أو أشخاص متبرعين للأجور الأرض. بالنسبة لموضوع الأجور كان على الدولار وكان على 1500. اليوم في فرق دولار. أنا حرمة أرملة، جوزي متوفي وما عندي أولاد، ما عندي حدا، وطالبين مني إيجار الأرض وأنا مفصولة من الأمم، ومنين بدي أجيب لهم إيجار أرض؟ أنا أتأمن إيجار الأرض، وين بدنا نروح؟ طيب وين نقعد بالشارع؟ سمعت من هون أجار الأرض بدهون، ويا عمي أنا ما معي، شو بدي أسوي؟ ما معي. إيجار الأرض كتير غالي صار، والعالم بدون شغل، ويعني واللي عنده كارت ما مؤدي أكل وشرب، وهلأ جاي شتوية والوضع صعب كتير بعرسال. واجار الارض هلا جاي علينا اجار ارض، وما حد عنده اي طاقه ابدا، لانه هو ما قادر ياكل حتى قادر يامن اجار ارض. والوضع مثل ما كنتم شايفين، شوف كيف عم نرمم الثياب. جوز ابيع اغراض بيتي، هلي هو ما في يعني اغراض يعني عليها القيمة. شو بدنا نعمل؟ بس بدنا نحاول يعني. إن شاء الله، لا إن شاء الله أولاد الخير كتار. الأمم ما لها موضوع بالأمور هذه لدفع أجور الأرض. نحن بنناشد رب العالمين والأصحاب الأيادي البيضاء والأهل الخير يساعدوا هالشعب بشكل عام، وأهل المخيم هون بشكل خاص.